السلام عليكم، مرحبا بكم. في هذا الفيديو اللي غادي تكون خصيصا موجهه للناس اللي غادي مقبلين على اجتياز امتحان شهادة البكالوريا 2020، أي المترشحون الأحرار. دونك في هذا الفيديو غادي نحاول نشرح لكم باللغة العربية ما أمكن. شنو غادي نشوفوا les œuvres, les domaines et les critères d'évaluation de l'épreuve du français candidat libre 2020, c'est-à-dire شنو هما الروايات والمجالات، et في الأخير غادي نشوفوا المعايير ديال التقييم. دونك هنايا كاين اوبجيكتيف، هو اننا نخرجوا بهذاك، نعرفوا شنو هما الروايات، prendre note des œuvres concernées, connaître les domaines et les critères d'évaluation, bien sûr. Donc vous allez probablement vous poser la question, ou les uns parmi vous, شنو هما les œuvres sur lesquelles portera l'épreuve. Donc هذا important, l'épreuve sera portée sur une des 3 œuvres programme de la 2e année du baccalauréat. هنايا كنشير انه واخا نتوما كتجتازوا امتحان جهوي، ولكن راه الامتحان الجهوي ديالكم غادي يكون في المقرر ديال السنه الثانيه، دونك ماشي السنه الاولى بحال التلامذه. يعني هنايا خاصنا ننتبهوا، حيت ربما يقدر يكونوا الناس كيوجدوا مع التلامذه الروايات ديال الجهوي. سي فغي انه كاين هذه المساله ديال الجهوي كتشكل شويه ديال الخلط، ولكن راه ماشي نفس الشيء. دونك غادي نشوفوا هاد الروايات. دونك عندنا موديول 1 كانديد او لوبتيميزم، عندنا من الجزء الثانيه التي تنفوا ان فيو كوبل اورو، هنا رتبتهم الثالثه لو بيرغوريو، رتبتهم على حسب المقرر كما هما مرتبين في المقرر. دونك اول حاجه عندنا كانديد او لوبتيميزم، ثاني حاجه عندنا التي تنفوا ان فيو كوبل اورو محمد خير الدين. الاول ديال كانديد او لوبتيميزم سي ان كونت فيلوزوفيك، اتونسيون سي با ان رومان، ماشي روايه، هو كونت فيلوزوفيك، حكايه فلسفيه اذا قدرت نترجمها. هو فيه لا فيلوزوفي، سي فغي انه فيه شي حوايج ماشي طبيعيين، ولكن فيه شخصيات حقيقيه، سيتادير دي كاركتيرستيك هيومان، ولكن كيبقى انه عنده واحد الغير بلان فيلوزوفيك تري بروفون. خاصكم تعرفوا بلي هاد كانديد او لوبتيميزم راه لو بلو لو دو لو موند، داكوغ، بالنسبه لفولتير، حيت c'est un conte très intéressant, c'est un chef-d'œuvre. بالنسبة لمحمد خير الدين التي تنفوا ان فيو كوبل اورو، c'est un type narratif. هنايا كاين لا ناراسيون بيان سور، وكاين لارغيومونطاسيون، كاين بزاف ليغوني. بالنسبة للأول كونديد أوبتيميزم فيه بزاف ديال ليغوني، السخرية، دوك لي زونتي فراز. يمكن لكم ترجعوا للقناة ديالي باش تشوفوا هادوك اللي فيغيور دو ستيل، راه فيه بزاف ديال لونتي فراز، لونتيتاز، بون فيه بزاف ديال لا ميثود، يعني لا لي بروسيدي، on appelle ça les procédés de l'ironie, les figures de style de l'ironie. دونك خاصكم تعرفوا بلي هذا راه فولتير ما دايرش هاد لو كونت فيلوزوفيك سماه كونديد. شنو هو كونديد؟ سي كلكان دو تري نيف، c'est un titre éponyme، يعني سميتو هو كونديد، سيتادير راه نيف، راه انسان ساذج. يعني ساذج يعني راه انسان كيكون داك الشاب، داك لو جون كونديد راه ساذج. à la fin il va acquérir sa propre morale. في الاخير غادي تكون عنده sa propre morale، باش غادي يقول cultivons notre jardin.
Donc, le personnage, le philosophe qui est avec lui, les rois Pangloss, bien sûr, Pangloss. Pangloss, il représente ici le philosophe, les rois allemands, Leibniz. Donc, كان واحد صراع فلسفي بين هاد فولتير و ليبنيز. هذاك ليبنيز كان اوبتيمiste. D'accord, Voltaire était très réaliste. Donc, c'est toute une doctrine qui est en jeu là. Donc, بالنسبة لمحمد خير الدين نرجع عليه هو c'est un texte narratif, c'est une histoire d'un vieux, d'accord, d'un homme avec sa femme qui vit dans le sud du Maroc, c'est-à-dire la région de Tiznit, Tafraout, exactement. Donc c'est un texte narratif, il y a des dialogues. Donc pour le troisième, c'est le Père Goriot, c'est c'est un texte, c'est un roman maghrébin contemporain. Un roman maghrébin contemporain. بالنسبة للبير Goriot, c'est un roman réaliste. Le Père Goriot, c'est aussi le titre éponyme. Le Père Goriot, il a 2 filles, il a tout fait pour elles. À la fin, ils sont très égoïstes, etc. كاين واحد le jeune, Eugène de Rastignac, normalement le personnage principal, c'est un étudiant qui vient de la région, il veut faire sa place dans la société parisienne. À l'époque, quand la société parisienne هي كلشي. Donc هذا هو نبذة قليلة على هذا les 3 œuvres. Donc نمروا الآن les domaines, les critères d'évaluation. Les domaines هما مجالات. Composante numéro 1, étude de texte. كتعرفوا أنه في الإكزامان غادي يكون عندكم واحد الإكزامان فيه واحد تكست يعني نص مع أسئلة ديال الفهم، يعني خاصك تحل التكست وتجاوب على الأسئلة ديال الفهم. دونك هذه هي الكومبوزونط نيميرو 1. كومبيتونس دو ليكتور، ستكون عندك كفاءة ديال القراءة والتحليل إلى آخره، ماشي غير قراءة وحدها، يعني الفهم. كاين هذا الطابلو هذا اللي هو كيوافق هذا لو كادر ريفيرونس اللي خرج مؤخرا في ديبي جوان. دونك هذا ليكزامان مقسوم على 3. هذا الاولى لا كومبوزونط الاولى لو دومين الاول كونتكستواليزي. هذوك لي 2 كيستيون الاولين غادي يكونوا على لو تيتر، لو تور، لو جونر، ايتترا. يقدر يعطيك دي دات de publication, de parution, bon, il a quand des dates de naissance ou de la mort de l'auteur, ou bien son mouvement littéraire, ou bien son pardon, ou bien le Coran littéraire, le siècle, etc. Donc la question numéro 2, دائما احنا كنبقاو في هذه la question هذه. Pardon. هنايا كما كتشوفوا هاد 2 بوين هادو 2 كيستيون نورمالمون كيعطيكم الاولى فيها كما قلت ديال التيتر اوتور ايتترا، وهذه غتكون سيتوياسيون دو باساج. ضروري انه مترشح خصو يكون قاري، داير واحد لافيش دو ليكتور ويعرف لو شيما ناراتيف، يعني لو كور دو ليستوار، يعرف باش يجي الباساج خصو يسيتويه، يقول هاد الباساج vient juste après هاد ليفينمون. دونك هنا الاناليز، نمروا الاناليز ستة لي بوين. كاين اناليز هذه فيها اسئله ديال تحليل الفهم واللغه بيان سور، لا لونغ، اناليزي لا لونغ، ستة ديال لي كيستيون. هنايا الرياجير، كتكون 2 كيستيون الاخيره فيها اون كيستيون على ان تيم اللي هو كاين في هذاك الباساج، واحد لا كيستيون ممكن تكون على لو تيم، un des thèmes majeurs en général par rapport à l'œuvre, يعني على الرواية. Donc هذا كله 50%. La composante numéro 2, production écrite, compétences rédactionnelles. نمشي مباشرة نشوفوا هذا الطابلو هذا ديال اللي هو الطابلو الرسمي.
يعني ها هو كيفاش غادي تحسب conformité de la production à la consigne d'écriture. دونك اول حاجه خصك تختار شنو طلب منك، ما تحاولش تكتب في شي موضوع اخر ماشي الموضوع اللي عطاوك. دوزيام حاجه كويرونس دو لارغومونطاسيون، انه لي زارغومون ديالك خصهم يكونوا متناسقين. ستركتور دو تكست، خص يكون عندك واحد بناء في المعنى وفي يعني كتبني بحال كتخيط المعنى ديال التكست بهذا المعنى هذا. دونك كل هذا كيشكل 25%، اي 5 النقط على 10 بيان سور. كريتير دوزيام بارتي يعني ديك لا بارتي الثانيه، كريتير ديفالياسيون دو لا لانغ، فوكابولير، يوزاج دو تيرم بريسي اي فاريي. هنايا شويه ديال الفوكابولير. هنا لي كريتير ديفالياسيون دو لا لانغ جينيرال. هنايا كما قلنا كاين هاد لا كونسين لارغيومونطاسيون. هنا كيركزوا على لا لانغ بزاف. C'est pour cela que je vous dis que la langue est très très importante et elle est la base de tout. Donc هنا هي vocabulaire، syntaxe هي ديك البناء ديال la phrase، construction de phrase correcte. تكون كيفاش كتمر من phrase la phrase etc. Donc بحال ديك la phrase من la phrase simple à la phrase complexe etc. Donc هي ponctuation، ندير virgule, point, deux points, etc. هنا هي orthographe، ضروري نحط orthographe لأن orthographe هو أول درس في اللغة الفرنسية، هو orthographe مهم جدا. دونك هنايا usage grammatical، هنايا ضروري des règles grammatical. Et puis à la fin كاين عندنا la conjugaison. Donc la conjugaison حتى هي مهمة ديالها. دونك هذا كله كيتحسب على 10 النقاط زائد 10 النقاط ديال ايتود دو تكست، كتعطينا هنايا على 20 نقطة. دونك كما كتشوفوا الدومين الأول فيه ايتود دو تكست، الدومين الثاني فيه برودكسيون اكريت. دونك هنايا contextualiser, analyser, réagir. critères d'évaluation du discours، هنايا عندنا des critères d'évaluation de la langue، un discours هنا la langue. دونك هذا كله au final نحسبوا هذوك لي بوين ولا لي نوت ديال l'étude de texte et de la production écrite. Tout sera calculé divisé sur 20. donc نقسم على 20، كلشي مقسم على 20. دونك ها هو واحد ليكزامبل ديكزامان ديال الثانيه بكالوريا. هنايا مثلا ها هو كيف كتشوفوا هنايا ستان تكست خداوه من لا boîte à merveille je crois. Oui, le riche ne fait pas de famille nombreuse, c'est ça, le pauvre si, un pauvre qui n'a déjà rien, etc. etc. donc هما هذا النص مرفوق بأسئلة الفهم، des questions de compréhension. هما هنايا des points. d'accord. la composante الثانيه او الضمن الثاني كاين برودكسيون écrite دي بوين، وعطاك واحد السوجي هنايا عطاك لي كريتير اللي غادي sur lesquels vous saurez votre travail sera évalué. donc bon courage à vous toutes et à tous. نتمنى ان هاد لا بريزونطاسيون تكون لكم مفيده إن شاء الله تعالى. أرجو لكم التوفيق. السلام عليكم. السلام.